واحد السلام عليكم اعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات. جدع مشترك علمي خيار فرنسي، ومرحبا بكم في تسجيل اخر في اطار الدرس الثاني اللي هو شابتر 2 لي فاكتور ايدافيك اي لو ريلاسيون افيك لي زيترو فيفو، يعني العوامل التربويه وعلاقتها بتوزيع الكائنات الحيه. دونك كوم اون بتيت رابيل، ديجا شفت معكم دي فيديو كونسيرنون هذا الشابتر. كون شفت معكم لا فيديو الاول اللي هو فيه لي كونستيتيوشن دو سول، شنو هي مكونات التربه. باغ لا سويت شفت معكم لي بروبريتي او بيان لي كاركتيرستيك فيزيكو دو سول، يعني خاصيات فيزيائيه. شفت معكم جوج ديال الخصائص، لا تكستور دو سول ولا ستركتور دو سول. باغ لا سويت شفت معكم لي بروبريتي شيميك، يعني الخاصيات الكيميائيه للتربه. شفت معكم لاسيديتي دو سول. باغ لا سويت شفت معكم كومبلكس ارجيلو يوبيك، يعني المركب الطيني الذبالي. اي باغ لا سويت كنت شفت معكم لي ديفيرونت فورم دو لو دو لو سول. فهاد الحصه هادي باذن الله غادي نشوف معكم عاوتاني شنو هما لي بروبريتي ديال السول. من بين لي بروبريتي ديال السول عندي بيان سور دو بروبريتي اللي هما اسونسيال. عندي سكون ابل لا بيرميابيليتي اللي هي بالعربيه النفاذيه، وعندي لا كاباسيتي دو ريتونسيون اون او دو سول، يعني قدره على الاحتفاظ بالماء. غادي نشوفوا هاد المفاهيم وكيفاش غنحسبوهم وشنو تنقصدوا بهم. دونك كنبداو على بركه الله. دونك غنشوفوا لا بيرميابيليتي كيف ما قلت لكم اللي هي النفاذيه، ولا كاباسيتي دو ريتونسيون اون او اللي هي القدره على الاحتفاظ بالماء. باش نفهموا هاد المفاهيم غنشوفوا الدوكيمون 1. Donc le montage ci-dessus permet d'apprécier la perméabilité et la capacité de rétention en eau de deux échantillons de sol bien sec, sol sableux S1 et sol argileux. Donc en premier temps on va prendre deux types de sol. عندي le sol sableux التربة الرملية، وغادي ناخدو le sol argileux التربة الطينية. غناخدو نفس الكمية 100 غرام 100 غرام، وغادي نديرو واحد لا مانيبيولاسيون اللي هي دونك فهاد لا مانيبيولاسيون اون بروميير طون غادي اون فا فيرسي 100 مليلتر دو. دونك غادي نشدو واحد 100 مليلتر، غنضيفو 100 مليلتر على كل نوع ديال التربه. يعني هنا غادي نضيفو 100 مليلتر، هنا غادي نضيفو 100 مليلتر. باردون، هاد 100 مليلتر هاد كميه الماء الاوليه اللي غادي نضيفو غادي نسميوها V1. Par la suite, on va noter pour chaque tube le temps T1 اللي هو d'apparition de premier goutte. donc غادي نخدموا الكرونو ديالنا وغادي نوطيو الزمن ديال ظهور اول نقطه. دونك اون فوا غادي نفيرسيو 100 مليلتر غادي يبقى غنلاحظوا ظهور قطرات من الماء غادي يسقطوا ليا في هاد لي بروفيت. داكوغ، غادي نسجلوا هذاك الوقت فاش الظهور ديال اول نقطه أول قطرة pardon. Par la suite on va aussi bien sûr mais pour l'écoulement le volume V2 وغادي نسجلو كذلك الظهور ديال اخر نقطه pardon اللي هي T2. T2 الظهور ديال اخر نقطه غنسجلو T1 و T2 وغنشدو ديك T2 moins T1 اللي هي سكون ابل لو طون ديكولمون، هي داك الوقت الزمني اللي كيستغرقو هذاك الماء باش انه ينزل ليا من هاد الرمل في هاد لي بروفيت. هذاك الوقت الزمني اللي بيان سور الوقت الزمني المستغرق هو كتسمى لو طون ديكولمون اللي هو T2 moins T1. par la suite غادي نسجلو بيان سور اون فا ميزوري سكون ابل لو فوليوم دو ريكويي اللي هو V2. هاد الماء هاد كميه الماء اللي سقطت ليا في هاد لي بروفيت اللي هو الماء الانجذابي هو V2 سي لو فوليوم V2 ريكويي. بالنسبه منين داو هاد المانيبيولاسيون في الريزولتا شنو خرجوا في لو سول سابلو. بالنسبه ل V2 elle est égale à 60 millilitres alors que le sol argileux 30 millilitres. بالنسبه لو طون ديكولمون بالنسبه لو سول سابلو 10 minutes alors que le sol argileux 20 minutes. ندوزو دابا عطاوني لي ريزولطا ندوزو ونشوفو كيفاش نحسبو لا بيرميابيليتي شنو هي النفاذيه. غنشوفو النفاذيه ولكن قبل غنشوفو
العلاقه باش كنحسبوا النفاذيه. بالنسبه للنفاذيه ترمزوا لها بي، حيتاش بيرميابيليتي elle est égale V2 sur T2 moins T1. شنو هي V2؟ قلنا V2 هو داك لو فوليم غيكويي، هذاك كميه الماء اللي سقطت ليا ولا اللي هبطت ليا من داك التربه، هذيك الكميه هذه كتسمى V2 مقسومه على T2 moins T1. قلنا هاد T2 moins T1 هي ديك المده الزمنيه اللي استغرقها داك الماء باش انه ينزل ليا في هاد لي بروفي. هما ديجا عطينكم T1 لو طون داباريسيون قلنا دو بروميير غوت، T2 لو طون ميس بوغ ليكولمون دو V2. غنشوفو نحسبو اول حاجه بيرميابيليتي. دونك بيرميابيليتي بالنسبه للسول سابلو V2 اللي تقرا 70 مليلتر، دونك غندير 70 مليلتر اللي هي V2 غادي نقسمها على دي مينوت، غتساوي ليا غتخرج ليا 7. بالنسبه للوحده هنا ديال بي بان هنا بمليلتر، دونك 7 غتخرج ليا الا حسبت هنا 70 على 10 غتخرج ليا 7 مليلتر على مينوت، 7 مليلتر على المينوت. داكوغ، هذا بالنسبه للسول سابلو. بالنسبه للسول ارجولو غادي ندير بي اللي تيغال 30 مليلتر على 20 مينوت، غتخرج ليا الا حسبتو هادي غتخرج لكم 1.5 مليلتر على المينوت. هنا غنكون حسبت لا بيرميابيليتي دو سول سابلو و دو سول ارجولو. ندوزو لا كاباسيتي دو ريتونسيون اللي هي القدره على الاحتفاظ بالماء. كيفاش كنحسبها؟ هذاك رمزو لها في ار ولا بالسي ار، سي لا ميم شوز، اي تيغال في 1 موان في 2. في 1 هو داك لو فوليم دو او انيسيال، هذاك الكميه ديال الماء البدئيه اللي صبينا في الاول اللي هي هنا في التجربه 100 مليلتر. بالنسبه للفي 2 هو داك الماء اللي يعني كنقصوا ديك الكميه البدئيه نقصوا منها هذا الماء اللي هبط لي هنا باش نشوفوا كل تربه بشحال هي الكميه اللي احتفظت بها، اللي بقات في الداخل ديالها احتفظت بها كل من التربه الرمليه والتربه الطينيه. دونك بالنسبه غنحسبوا السول سابلو شحال هي في ار. في ار غنديروا 100 نقصوا منها في 2 اللي هي 70 اللي غتخرج ليا 30 مليلتر، يعني التربه الرمليه احتفظت بكميه الماء ديال 30 مليلتر. الوغ كو لو سول ارجولو غادي نديرو لا ميم شوز في 1 هي نفسها 100 مليلتر نقص منها 30 غتخرج ليا 70 مليلتر، يعني التربه الطينيه احتفظت ليا ب 70 مليلتر. دونك فوالا لي ريبونس. هادو لي ريبونس كيف ما قلت لكم بيرميابيليتي راه هي بالمليلتر المينوت. هنا بالنسبه للكاباسيتي دو ريتونسيون قدر احتفاظ الماء كرمز لها في ار بمليلتر. دابا غندوزو لا كومباريزون اونتر بيان سور لا كومباريزون ديال هاد لي ريزولطا ولا الكومباريزون اونتر لي دو تيب ديال السول. غادي نكومباريو لا بيرميابيليتي ولا كاباسيتي دو ريتونسيون دو شاك سول. دونك vous voyez بالنسبه لا بيرميابيليتي النفاذيه la perméabilité du sol sableux est supérieure que celle du sol argileux، يعني النفاذيه ديال التربه الرمليه اكبر من النفاذيه من التربه الطينيه. alors que la capacité de rétention en eau du sol sableux elle était inférieure que celle du sol argileux، يعني القدره على الاحتفاظ بالماء بالنسبه للتربه الرمليه هي اقل من التربه الطينيه. هذا غير كومباريزون. داكوغ، في نظركم الا لاحظتوا ان لا بيرميابيليتي النفاذيه ديال التربه الرمليه كبر من التربه الطينيه، يعني ان التربه الرمليه نفوذه اكثر للماء، يعني كتخلي مرور الماء اكثر من التربه الطينيه. alors que la capacité القدره على الاحتفاظ بالماء بالنسبه للتربه الرمليه اقل بكثير، يعني انها ما كتقدرش تحتفظ على الماء اقل بكثير من التربه الطينيه. داكشي علاش تنقول واحد المثال تيقول لك بحال كتخوي الماء في الرمله. هذا مثال هنا ليكسبليكاسيون ان التربه الرمليه ما كتشدش الماء اللي كبينا فيها تيهبط. داكوغ، علاش ليكسبليكاسيون بوركوا علاش لو سول سابلو البيرميابيليتي ديالو كبيره او اوتوماتيكمون لا كاباسيتي دو ريتونسيون كتكون ديالو صغيره.
لو سول سابلو الا لاحظتوا لي غران ديال لو سول سابلو الديامتر ديالهم لا طاي ديال هاد لي غران كبيره وما بيناتهمش واحد ليزون، يعني اوتوماتيكمون كاينين دي ترو، كاينين فراغات ما بين هاد الحبات ديال الرمل. وبالنسبه لو سول سابلو عنده اون ستركتور اللي هي بارتيكولير، بما انه كاين فراغات كيشبه لا ستركتور بارتيكولير غتخلي هذاك لو سول سابلو التربه الرمليه غتخلي المرور ديال الماء بشكل اللي هو اسهل، وبالتالي غيكون اكثر نفاذ ديال الماء. بما انه اكثر نفوذ ديال الماء اوتوماتيكمون راه ما غيحتفظ بحتى شي كميه، يعني الكميه اللي غيحتفظ بها الماء غتكون قليله. صافي. بالنسبه للسول ارجيلو ليكسبليكاسيون بالنسبه للتربه الطينيه بالنسبه لا ستركتور ديالها كتشبه لا ستركتور كومباكت. لا ستركتور كومباكت كاينين دي غران اونتر او كاينه واحد لا ليزون اللي هي لارجيل. هاد لارجيل كيسد ليه هذوك المسامات، وبالتالي ما كيكونوش واحد الفراغات واحد الفجوات باش ما كتخليش الماء انه يمر، ولا ما خلاش الماء انه يمر. بيرميابيليتي كتكون النفاذيه ديالها ضعيفه بزاف، وكتكون القدره على احتفاظ الماء ديالها كبيره، يعني كتكون كتشد الماء اكثر. هذا هو ليكسبليكاسيون علاش بيرميابيليتي كبيره عند لو سول سابلو وصغيره عند لو سول ارجيلو. داكوغ. بالنسبه كوم كونكلوزيون هاد لي دو بارامتر خصكم تعرفوا ان البيرميابيليتي ولا كاباسيتي دو ريتونسيون متعاكسين. الا كانت واحد الوصل واحد التربه معين عندها البيرميابيليتي كبيره كتكون لا كاباسيتي دو ريتونسيون قليله، والعكس صحيح. comme vous voyez là la réponse. La capacité de rétention en eau les كنرمزولها CRE varie selon le type de sol. bien sûr كتختلف على حسب نوعيه ديال التربه، واش sol sableux ولا sol argileux. Il est inversement proportionnel au diamètre des particules. هي كتكون متعاكسه مع الديامتر bien sûr ديال لي particules. كتكون كبيره الا كان الديامتر ديال لي بارتيكول صغير، وكتكون صغيره الا كان الديامتر ديال لي بارتيكول كان كبير. c'est-à-dire plus que la texture d'un sol décroît, plus que sa capacité de rétention augmente et sa perméabilité diminue. ملي كتزاد لا طاي ولا الديامتر القد ديال واحد التربه معينه القدره على الاحتفاظ بالماء كتكون ضعيفه، بينما النفاذيه كتكون كبيره. دونك اخر ديفينيسيون اخر سؤال هو تعريف ديال لا بيرميابيليتي ديال النفاذيه وديال القدره على الاحتفاظ بالماء. لا بيرميابيليتي دونك بالنسبه كتعريف ديال النفاذيه تكسبريم بار لا كونتيتي دو كي ترافيرسي لو سول بار فلتراسيون، يعني هي كميه الماء اللي كتمر من واحد التربه معينه خلال واحد المده زمنيه معينه. بالنسبه سميتو الفورميل ديالها بي ال ايكال في جي sur T2 moins T1. VG هي ديك le volume de l'eau de gravité. D'accord. وقلنا il est étroitement dépendant de la texture ou de la structure. بالنسبة لآخر définition اللي هو la capacité de rétention en eau، يعني القدرة على الاحتفاظ بالماء هو le volume d'eau retenu par le sol après filtration ou bien drainage d'eau par la gravité. Pardon. Elle est égale VR, elle est égale V moins VG. دونك هذه هي القدره على الاحتفاظ بالماء، هي كميه الماء المتبقيه في التربه. وهنا غنتوقف معكم في هاد جوج ديال التعاريف حتى التسجيل المقبل باذن الله، وبقيه نكملوا فيها تتمه ديال الدرس. واحد موفق جميع التلاميذ والتلميذات، ولا كان شي تساؤل في اطار الدرس حطوا لي في الكومونتير. واحد موفق الى حصه المقبله باذن الله.